انت شكلك مجرم، تعالى يلا. مفيش الكلام ده والله. تقول له والله يا باشا بطاقتي اهيت وتديله البطاقه، ما يجوزلهوش ان هو يتصرف معاك تصرف غير قانوني. ساعتها حتى لو فعلا راح جابه من على القهوه وفعلا كان معاه مخدرات او كان معاه حاجه، في الاحكام اللي بتبقى زي ديت القاضي نفسه بيبقى عارف ان هو ممسوك بمخدرات. السلام عليكم. اسمع يا صاحبي، في ناس لما بتسالني بتقول لي انت شغال ايه؟ بقول لهم محامي. بيقول لي يا ابني ابعد عن الشغلانه ديت، ده كل فلوسها حرام. احب بس اسالك سؤال واحد، منين قلت ان كل فلوسها حرام؟ هو الشخص اول ما يحصل مشكله يجري يشوف محامي ويقول له باللفظ كده الحقني، فلان رفع عليا قضيه، فلان خد حقي، فلان طردني من الشغل، فلان كل تعبي، تعالى هات لي حقي. طب ما كانت من شويه الشغلانه حرام. افهم يا صاحبي، كل مكان وكل شغلانه مهما كانت هي ايه، حتى لو كانت شغلانه في جامع ممكن تكون حرام. الامام ممكن يكون شغلانته حرام، المهندس ممكن تكون شغلانته حرام، الدكتور ممكن تكون شغلانته حرام، القاضي ممكن تكون شغلانته حرام، اي حد ممكن تكون شغلانته حرام. لو ما اشتغلهاش بضمير وخوف من ربنا هيكون اجره منها حرام، لو ما عملهاش على اكمل وجه هيكون اجره منها حرام، لو خد فيها رشوه هيكون اجره منها حرام، لو ظلم فيها حد هيكون اجره منها حرام. ملهاش علاقه بنوع الشغلانه، لها علاقه بالشخص نفسه اللي شغال الشغل. شغلانه المحامي دفع الظلم عن الناس، شغلانه المحامي الدفاع عن الحق. رساله للمحامي، انت قعدت 4 سنين من حياتك تدرس في كليه ايا كانت ازهر او عام، قعدت 4 سنين من حياتك تدرس ازاي تدافع عن المظلوم، انت قعدت 4 سنين من حياتك تدرس قانون، وبعد 4 سنين في كليه زي ديت طلعت كارنيه زي ده علشان تدافع عن حقوق الناس، عشان تحفظ للناس حقوقها، ترد للمظلوم حقه. هيجي واحد يسالني سؤال مهم قوي، المحامي بيدافع عن المظلوم وبيدافع عن الظالم. هقول لك حاجه بسيطه قوي، مين قال لك ان هو ظالم؟ منين جبت ان هو ظالم؟ سؤال بس كده بالراحه. ممكن تكون انت شايفه في نظرك ظالم، بس هو بيكون له حق للمسؤول امام القضاء، له حق ان حد يدافع عنه مهما كان، حتى لو كان هو فعلا مذنب، وان حد يمثل كلامه قدام المحكمه. فلازم يكون للمظلوم محامي ولازم يكون للظالم محامي. مش هينفع، ما هو انت مش عشان انت ليك حق مش هتقف انت لوحدك قدام القاضي وتقول له لازم هو التاني يكون له راي. لو افترضنا مثلا ان انت فعلا مظلوم وان انت فعلا ليك حق، هل انت تقف قدام القاضي او هتقف قدام المحكمه او هتقف قدام النيابه لوحدك من غير ما هو يكون موجود وتقول انا ليا حق؟ لا طبعا. ليه؟ حضرتك هتجيب محامي وهو هيجيب محامي والاثنين هيقفوا قصاد بعض، وده هيقول حجته وده هيقول حجته، والقاضي هو اللي له القرار، مش المحامي هو اللي بيحكم في القضيه. المحامي ممكن يكون في الاول بيبقى له وجهه نظر في القضيه، بيبقى له نظره مستقبليه للقضيه، بيكون عارف مسبقا القضيه دي مثلا خسرانه او موقفك فيها هيبقى ضعيف او موقفك فيها هيبقى قوي، فبناء عليه بيبدا يترافع عنك. خصومه امام القضاء لازم يكون فيها مدعي ومدعي عليه، مش هينفع المدعي يقف لوحده ويقول للقاضي اللي ليه حق وبرهان 1 و2 و3 او ادلته 1 و2 و3، والتاني مش هيكون له صوت او مش هيكون له راي ان هو يرد عليه. لا طبعا، لازم يكون ده واقف وده واقف وكل واحد بيقول رايه، والقاضي في الاخر بيحكم بناء على الادله، بيكون له السلطه، بيكون هو صاحب القرار في النهايه. في نقطه مهمه قوي بقى عايز اتكلم عنها، بنشوف دايما ان ممكن واحد يكون ممسوك بمخدرات او ممسوك بسلاح ويطلع منها براءه، يقول لك بص المحامي ده، بص المحامي ده شمال من الاخر، ده كان ممسوك بمخدرات، ده ممسوك بحشيش وطلعه براءه. بص احب اوضح لك بس نقطه، في الاحكام اللي بتبقى زي ديت القاضي نفسه بيبقى عارف ان هو ممسوك بمخدرات، بس في نقطه في تسبيب الحكم للقاضي بناء عليه حكم بالبراءة، بيقول لك لا يضير العدالة افتلات مجرم منها مثلما يضيرها الافتئات على حريات وحقوق الآخرين. ضابط الشرطة ممكن يكون في إيده مثلا حرز، الحرز أي ناخد مخدرات، يروح جايب واحد من الشارع، تعالى العسكري فتش ابن الواد ده، فتشه لقى معاه مخدرات، يروح جاي واخده موديه على المركز، ده ممسوك بمخدرات، ممسوك بواحد اتنين تلاته. القاضي لو حكم على كل قضيه بتجيله ممسوكه مثلا بحرز او ممسوكه بحاجه بدون اذن نيابه، بدون حاله من حالات التلبس، لو القاضي حكم في القضايا دي على الناس كده، كتير مننا قوي هيخش الحبس، هيبقى مظلوم فعلا. الحكمه بقى من كده ايه؟ ان هو العداله نفسها ما بيضرهاش ان مجرم يفلت منها، لان المجرم عند ما اتوضع ومثل قدام القضاء، وحتى لو كان فعلا مع الحاجه دي ومثل قدام القضاء، والغلط في الاجراءات او لغلط في التحقيق او لغلط في القبض او لقصور الادله مثلا او حاجه زي كده، المتهم نفسه خضع للقضاء، المتهم نفسه حس ان في قانون فعلا. فحتى لو هو فعلا كان ماسك حاجه زي كده، او حتى لو هو بيتاجر في حاجه زي كده، او حتى لو هو بيتعاطى حاجه زي كده، هيبدا يفكر ان القانون فعلا موجود، وان هو ممكن في مره، يعني المره دي ربنا سترها معاه مثلا، او ربنا ما حبش ان هو يخزيه مثلا، لربما دعا ربنا دعوه وربنا ما خزهوش، فبعد كده هيحاول يقاوم نفسه. لو اتمسك تاني القاضي بيحط في عين الاعتبار بقى ان ده اتمسك قبل كده في حاجه زي كده، فبيكون متشدد معاه، لان هو لو فعلا كان جاي المره اللي فاتت بريء، فالمره دي اكيد مش هيبقى بريء. يعني هو مره ماشي عدت، الثانيه عدت، الثالثه لا، ده هيديله حكم.
مهما كان لو جايب مين يدافع عنه. دي بالنسبه للنقطه بتاعت ايه، ان العداله يضيرها افتلاك مجرم منها قدر ما يضيرها الافتئات على حريات وحقوق الاشخاص. لكل واحد فينا وهو ماشي في الشارع لازم يكون له حقوق محفوظه، لازم يكون له حقوق مصونه. ما ينفعش حد يجي يمس حقك او حريتك في التعايش في المجتمع. ما ينفعش حد يكون له سلطه ويفتئت على حريتك او يقيدها بدون وجه حق. لما القانون ادى حد سلطه عرف ازاي يقيدها، ما خلاش مطلقا. عشان كده غير مسموح مطلقا التعدي على حريات الاخرين مهما كان نوع التعدي. عشان كده القانون حدد حالات على اساسها يجيز للضابط القبض. اول حاجه عندنا حالات اسمها حالات التلبس، ودي منصوص عليها في القانون على سبيل الحصر، ممكن نشرحها في فيديو تاني او نفسرها في فيديو تاني. تاني حاجه حالات الاذن، ان يكون الضابط واخد اذن من النيابه بالقبض على الشخص الفلاني، مش بمزاجه كده يروح يجيب حد من بيته او يجيب حد من اي مكان ويقبض عليه. ساعتها حتى لو فعلا راح جابه من على القهوه وفعلا كان معاه مخدرات او كان معاه حاجه، فهو كده هو ضيع حق القانون اصلا. لما هو اعتدى في الاصل على حق من حقوق الناس وحرياتهم، فالقانون بعد كده بيعاقبه بقى، بيقول لك انت كان هدفك من كان انت تصلح المجتمع، لازم لو انت شكيت في مجرم ان انت تاخد اذن من النيابه العامه بالقبض على الفلان او بتفتيش مسكنه. لازم لو انت شفت حد في الشارع واشتبهت فيه وعايز تفتشه لازم يكون متوفر حاله من حالات التلبس، غير كده ما بيجيزلكش القانون القبض عليه ولا تفتيشه. تاني حاجه، في ناس ممكن تقول لي مثلا اشتباه، ممكن يشتبه فيه وبمجرد ما انت تطلع بطاقتك من جيبك تقول له والله يا باشا بطاقتي هي، وتدي له البطاقه، ما يجوزلهوش ان هو يتصرف معاك تصرف غير قانوني. وكل الاجراء اللي ممكن يعمله ان هو يكشف على البطاقه او يشوف عندك احكام جنائيه او لا. ما لقاش عندك احكام جنائيه خلاص هيسيبك. مفيش حاجه اسمها اشتباه انت شكلك مجرم، انت شكلك مجرم تعالى يلا، مفيش الكلام ده والله. وان كان بيحصل فده مش مظبوط. دايما في المجتمع حواليك هتلاقي فيه الحلو وفيه الوحش. مش معنى ان في حالات قذره بتحصل معناها ان احنا نسلم ليها، لازم نعرف ازاي ناخد حقوقنا منها، ولازم نعرف ازاي ندافع عن نفسنا. دي كلها بتكون وظيفه المحامي، اللي من وظيفته الاساسيه حفظ حقوقك امام القضاء، تمثيلك امام المحاكم، صياغه التزاماتك بطرق قانونيه سليمه، وغيرها من الاعمال القضائيه اللي بيقوم بها المحامي. ولحد هنا وصلنا لختام الفيديو بتاعنا. لو عجبك الفيديو ما تنساش تضغط لايك واشترك في القناه لو عجبك المحتوى. وشكرا، كان معكم احمد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.